انت ما لازم تمشي بهالدنيا هيك بلا اتجاه، لازم يكون في شي براسك، شي بدك توصل له وتكون مصدق حالك، يعني ولو حدا، ولو انه ما في حدا مصدقك، انت تكون مصدق حالك. شوف محمد علي كلاي كان يقول عن حاله انا الافضل حتى قبل ما يربح اي شيء، يعني مو لانه كان عم يتفشخر، لا، لانه كان مؤمن بحاله عن جد، وكان قبل كل مباراة يطلع ويقول انتو كلياتكم رح تحترموني لما اربح، كلياتكم، وكان يعملها. الفكرة مو انك تصير بطل العالم، الفكرة انك تحط قدامك هدف واضح وتحترم هذا الهدف وتشتغل عليه بكل هدوء، واشتغل على هدفك بكل هدوء. ما في داعي تفرجي العالم على فكرة اي شيء، فرجي حالك يا اخي، اثبت لنفسك انك قادر، وآمن بخطواتك الصغيرة، خطوة ورا خطوة، مو بالنهاية الكبيرة او بالنتيجة المطلوبة، مو كرمال حدا، كرمال تشوف حالك بعد فترة وتقول ها هي انا، يلا قوم اشتغل، قوم على الشغل، تصرف، يلا.